Bonjour tout le monde, bonjour les filles et bonjour les mamans. Ça va كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا كاملكم بخير على خير ويلقاكم الفيديو ديالي بأحوال جيدة ان شاء الله. عواشر مبروكة. كي دوزتوا هاد اليامات ديال رمضان اموركم بخير؟ كي داير الاجواء عندكم؟ حنايا الحمد لله والشكر لله. هنا جيت كنشارك معكم بالنسبه بعض لي زاستيوس هكا اولا بعض الحوايج اللي كيطيحوا عليا اقتصاديين بزاف، بحال هاد لاصوص بيتزا. كتجيني زوينه صراحه، كنقاد بحالها على حساب الا كانت عندي متوفره مطيشه كثيره فكنصاوب بحالها اولا كنشري هذه ديال الحك. صراحه كتعجبني ديال هذه ديال الجالوق في صوص بيتزا وفي صوص طوماط كذلك وفي لي كونفيتور الا دوك المعلبات هكا كبار كيكونوا زوينين وكونسونطري وبنانين. بحال هكا لاصوص بيتزا هذه تقريبا كيلو قل شويه 800 وكذا و30 غرام بحال هكاك. فكنشري هاد القراعي كبار من صاغا، كنكون معقماهم. كنغسلهم وكنمسحهم مزيان مزيان. كنكب فيهم هاد لاصوص ديال البيتزا، كندير عليها شويه ديال زيت العود من الفوق اولا ديال زيت لو سور، اولا كان احسن كنتو كتعملوها يوميا. راكم عارفين لي بيتزا يوميا ماشي ضروري ديروا لها هكا الزيت. ابري هنايا كنت لقيت هاد لي فروماج تقريبا بروموسيون، هادي لابول ديال الموتزاريلا اولا بيتزاريلا، ما بين الفرomاج حمار والموتزاريلا، المهم فيها واحد المزيج ديال لي فروماج ديال دو فروماج. كنت لقيتها فيها نص كيلو. لقيتها بكدا 20 درهم 22 درهم تقريبا في لي غون سورفاس. وكذلك هذيك 20 درهم ديال الفرomاج يعني، وتقريبا هذيك الاخرى 400 غرام، يعني تقريبا كيلو قل شويه طاح عليا ب 40 درهم. فراه اقتصادي. دو فرomاج درتهم غابي او نقدروا نعتبرهم 3 فرomاج، يعني الادام والموتزاريلا مع شي فرomاج اخر. هادشي اللي كاين درتهم في بواطه هكا، حكيتهم عطيتهم خاطرهم مزيان تحكيتهم. فانا بعض المرات جو بريفير هكا نشري فرomاج غابي ونخلط هكا 3 فرomاج كيما متعودين عليا، او بالاحرى الا لقيتهم بروموسيون فراه كنشريهم. صراحه بزاف ديال البنات بزاف ديال المتتبعات اللي عزاز عليا وقرب ليا كيقول لي ديري قراده، كنقول لهم راه كاينه راه غير كنرتاح في الرخامه. كتعجبني صراحه نقرد على الرخامه الربيع، نعجن فوقها كلشي كل ساعه تلقاوني كنغسل فيها ونمسح. هادو غيبان لكم هكا طريفات خليتهم هكا بحال الشكل ديال لي بودوار. غادي ندير فيهم موتزا كرانشي، فهما كيبقاو هكا. كيكونوا طوال وكديرهم في البيض وفي الدقيق وفي لا شابلور وكيتقلاو. موتزاريلا هكا كتكون كرانشي بلا شابلور كتجي فريمون زوينه. غنشاركها معكم ان شاء الله. خبيتهم هكا في لابوط وكنديرهم في الكونجيلاتور. هنايا كما كتشوفوا معايا فعندي ديجا بطاطا سلقتها، درت لها شويه الفرomاج الربيع، لي زارب دو بروفانس وبعض التوابل المخلطه وشويه ديال البودره ديال الثوم اولا البودره ديال البصل، ملحه بزار سكنجبير وسميتو الكمون عفوا. صافي هادشي اللي كنزت لهم شويه ديال الحليب. كان هكا كنمعسها مزيان مزيان باش تعطينا بيغي. صافي هادشي اللي كندير كنحطها هكا على جنب، نحاولوا غير نبجغوها مزيان. ديجا سلقتها مزيان فديجا جاتني هاريه. هادشي اللي كاين هنا. عندي شويه ديال لا داند شويه غادي نقليه وشويه غادي نقليه كذلك في مقله. غادي نديرو مع الكراتان ديال بيغي. هادشي اللي كاين. درت ليه المطار، الاعشاب المنسمه، البودر ديال البصل، شويه ديال الكوري كما كتشوفوا معايا، الاعشاب اللي عندكم، الملحه، البزار، سكنجبير، الكمون اللي بغيتو. فكلشي كيتواتا معاه شي ديال الزعتر وكذلك. هادشي اللي كاين. ابري كنخلط كلشي مزيان. الا بغيتو تزيدوا واحد المعلقه ديال الخلفه راه هو كيهري. كيهرى لينا لا داند اولا الدجاج، صدر الدجاج اللي عندكم فكيخليه رطب بزاف. هادشي اللي كاين. كنخلطو كامل ونخليه على جنب. واحد لابارتي غادي نشدها، غادي نقليها كما كتشوفوا معايا في مقيله. غندير فيها 2 معالق ديال الزيت وكذلك شويه ديال الربيع وبصيله، ونزيد ليها شويه ديال العدن اللي درت ليه ديك لا ماريناد. نخليهم يتقلاو مزيان مزيان حتى كيطيب ليا العدن. هاد لا بارتي اللي خليت فانا كنت درت ليها لا شابلور. درتها في الدقيق ودرتها في البيض وفي لا شابلور بحال الشكل ديال لي نوغيت اولا لي سكالوب كلها كيسميهم. هادشي اللي كنت خليتها باش تشرب ليا ديك لا ماريناد وديك الشرموله مزيان. هنايا ديك لا بيغي ديالي قسمتها على جوج. نص درتو هكا في المول. اختياري المول اللي بغيتو، اي مول ديال كغاتان، اي مول كيدخل الفران. والنص الاخر حطفت به هكا درت في الوسط ديك الطبقه ديال الدجاج. بعد ما هكا فرقتها في وسط
فوق لا بيوري ديالي. هادشي اللي كاين. وكنزيد الطبقه الاخرى، بغيتو تزيدوا من الفوق لا بيشاميل فزيدوها كان احسن، بغيتو ديروا صوص بلونش هكا شي ديال لا كريم فريش فليكم الاختيار. انا ما درت فيهم والو حيت يكفي زدت ديجا لا بيغي عندي هكا شويه طالقه راسها، درت فيها الحليب ودرت فيها الفرomاج فما درتش لا بيشاميل. هادشي اللي كاين. وغادي ندير لهم الفرomاج ديالهم وغادي ندخلهم الفران يتغراتيناو ديجا كلشي طايب، غير يتغراتينا ليا الفرomاج وتشد ليا شويه في راسها وصافي وكنقدمها وبالصحه والراحه. هادشي اللي كاين. وابري عندي هكا كيما غتشوفوا معايا دي ميني بيتزا اللي واجدين، لاصوص طوماط اللي بحال شاركت معكم اللي صراحه اقتصاديه، انا كنت شريتها ب 15 درهم تقريبا، كيلو الا ربع 15 درهم وزوينه بزاف، واحد المذاق رائع. انا ما كتخطانيش هي اللي كنعمل صراحه في كل شيء، او لا الا كانت كما قلت لكم متوفره عندي لاصوص طوماط او متوفره عندي مطاشه سمحوا لي بالاحرى، كنقد منها واحد لا كونتيتي وكنديرها هكا في الثلاجه. غير على حسب صراحه الموجود. هادشي اللي كاين. ديجا شاركت معكم صوص طوماط بحالها زعما بالطرق مبسطه ديالها. هادشي اللي كاين. هادو لي ميني بيتزا كندهن عليهم لاصوص طوماط او لاصوص بيتزا، كندير لهم هكا شويه ديال الفلفله قطعتها رقيقه بزاف، ما قليتها ما والو. صافي غادي ندير معاهم شويه ديال الطون، غادي نفرتت هكا شي ديال الطون وفرomاج وغندخلهم الفران. ديجا لاباط طايبه نص طيبه، يردوب معايا الفرomاج. صافي كنحيدهم من الفران باش ما يقصحوش لينا. صافي هادشي اللي كاين. وغادي نشارك معكم واحد التحليه اللي رائعه اللي كتجي في دي فيغين اللي زوينين بزاف. كنت شريتهم من صاغا. دايوغ كنت شاركت معكم هكا بعض اللقطات في صاغا في الفيديو اللي فات. كيجيو زوينين هاد لي فيغين تقريبا 3 دراهم، كيكونوا بالغطايه ديالهم زوينين بزاف وعمليين وما كيشدوش لي سباس الا حطيتهم في الثلاجه. كديروا فيهم الحاجه كتجي راقيه بزاف. هاد التحليه غادي نديرو فيها جوج طبقات، غادي تجي بحال الشكل ديال باناكوتا، غادي تجي مقلوبه هكا كيبان نص هكا نص هكا. اول حاجه هنايا عندي تقريبا كاس كبير ديال الحليب، 4 لتر ديال ماشي 4 لتر ديال الحليب، ماشي السيترو قسمته على جوج. 4 لتر درت فيه جوج معالق كبار ديال المايزينا، درت فيه جوج معالق ديال سنيده، واحد طانون ديال البنان. ضروري يكون البنان حيت غادي نديرو من الفوق شويه ديال البنان وغادي يعطينا واحد النكهه زوينه بزاف. وداك البنان اللي غنديرو في الفوق كومان غابيل باللي راه لا باز او لا طبقه اللي كاينه في التحت راه فيها لو غود البنان وديجا كيعطيها واحد البنه رائعه. هادشي اللي كاين. وكندير معاهم نص ديال الفاني، واحد ساشي فاني كنقسمها على جوج طبقات، كنخليهم هكا حتى كيعقد لينا الخليط. هاد لي فيغين كما شفتوهم زوينين بزاف. هاد الكويسات غادي نحتاجو هكا مول ديال لي كاب كيك اولا غير شي جبانيت هكا نديرو فيهم طابيي ونحاولوا نميلوهم بما عقدت لينا لا كريم. كما كتشوفوا معايا غادي نميلو هكا ونكبو في كل كاس هكا لا كونتيتي اللي بغينا. هنايا كما قلت لكم عندي 4 لتر، نسيت قسمته على جوج تقريبا كاس كبير. هادشي اللي كاين. هذه بالنسبه للطبقه الاولى وغنخليها تشد راسها مزيان مزيان تتبرد معنا تماما باش اون فوا نجيو نكبو الطبقه الثانيه ما تخلطش لينا الخليط، ما توليش عندنا مرونه. يعني ديك لاباز ديك الطبقه ديال الشوكولا غادي تدخلينا في الطبقه ديال اللي فيها النكهه ديال الموز، غادي تخلط لينا ما غاديش يبقى داك الديكور اللي كنا بغينا حنايا يكون بالاول. يعني داك الباقي ديال الحليب يعني 4 لتر اللي بقى غادي ندير فيه داك النص ديال الفاني اللي بقات ليا، فلون ديال الشوكولا. ديجا هاد الفلون كبير فيه السكر سنيده يعني ما نحتاجش نزيد ليه السكر سنيده، وجوج معلقات ديال المايزينا ما عامرينش بزاف يعني الا قلتو معلقه كبيره عامره. هادشي اللي كان كنخلطو الكل مزيان مزيان، كنطلعوه فوق البوطه نخليوه يغلى تطلع معاه الغليه. وصافي كاين اللي غادي يبغي يزيد ليه هكا واحد 5 ديال المكعبات ديال الشكلاط حتى ل6 كيجيو كذلك زوينين كيعطيو واحد البنه رائعه. هكا كتكون تكستور ديالو. اون فوا كيبردوا معنا لي فيغين كنزيدوه ليه ونخليهم يبردوا على خاطرهم. اون فوا كنزيدو كنشدو الكاس كنهبطو. هادشي اللي كاين. كنت جبت شي حوايج من السطاح هكا كنحيدهم عليه غير نطويهم. وهذا المشيش صغيرون ليو هو قال لك باغي يبان في اليوتيوب. صافي صورت هاد لابارتي كملت الحويجات. كنوضت العصر
توضيت صليتو هزيت قراني، ما نحتاجش نشارك معاكم هاد المسائل، فراه لابد كلها ضروري خاصو يكون كيدير هاد الشيء. نفرغ وقتي لصلاتي الدين، قدرني الله نقرا نختم ختمه وحده راه كان احسن، قدرني الله في كتر راه علاش لا. نحاول نخصص واحد الوقت للصلاه والدين، راه ولا بد، راه ماشي غير الصيام كنصوموا على الاكل وعلى الشهوات، لا راه كذلك راه خاصنا نطيعوا الله ونديروا نديو العباده ديالنا ونديو الواجبات ديالنا على احسن وجه وعلى اتم وجه. داكشي اللي كان حبيباتي، ماشي غير الكوزينه وطيب طيب، كذلك نعطيو شويه ديال الوقت للدين ديالنا. هادشي اللي كان هنا. ابري زوقتهم بالشويه ديال الكريم كراميل، درت لهم شويه ديال البودره ديال اللوز من الفوق، عندي شويه ديال اللوز هكا محمر وطحنته، عطاني بحال الشكل ديال البودغ، درته من الفوق وصافي كيجيب على هذا الشكل. نتمنىو يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم. شكرا لكم بزاف على المتابعه وعلى لي لايك ديالكم. الى فيديو جديد ان شاء الله، مع تحياتي مني لكم. واللي مازال ما تابوناش فلاشين يتابونا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.